اليوم كنتكلموا على مغربي سعيد عزين مسكين اللي توفى بجوج رصاصات من الشرطي امريكي مسكين، الله يرحمه، فلوريدا. الله يرحمه مسكين ويصبر عائلته. هذه راه وقعت يعني في 2025، ودابا الاخبار يلاه تسربت دابا، يلاه دابا الشرطة الامريكية يعني يلاه لحد دابا الفيديو، يلاه دابا انتشر هذاك الفيديو، المعلومات وداك الشيء. يعني حتى الشرطي فهمتي في حتى هو الغلط، والاخر يعني كان مريض مسكين، والشرطي خاف يعني باش خاف يكون عنده شي سلاح، وهو باش يعني داك السيد باش يعني زاد حتى هو سميتو هز السلاح، يعني هز شي منشار ولا هز شي حديده ولا ما نعرف. والشرطي الامريكي فهمتي ردة الفعل ديالو يعني تيرا فيه بالقرطاسات. يعني مسكين الكلمة وحده اللي قالها قبل ما يتوفى هي قال يعني صافي مت، صافي مت. وهو من قبل قال لي انا عييت من هاد الغربة، انا باغي نهاجر نمشي نرجع للمغرب، صافي يعني كره الغربة. وهو كان في الاصل هو مهاجر، يعني كان مهاجر يعني امريكي، ومسكين يعني وبقى متشرد في الزناقه وداك الشيء، ودخل لواحد البلاصة غير يعني قانونية باش يدخل ليها، ملكية ديال شي واحد، والناس هما اللي اتصلوا بالشرطة باش جاو وقعت الواقعة. ومسكين الله يرحمه ويصبر والديه، وكاع بقى فينا يعني راه كيبقى فينا، وكنتمنى خوتنا المغاربة يترحموا عليه، الله يرحمه مسكين.